ديب نيورال نتورك التريننج او الليرنينج الجوريثم بتاعها بنقول عليه باك بروباجيشن. بداية هو ايه هدف الليرنينج الجوريثم او التريننج الجوريثم؟ هو زي ما كنا بنتكلم في الجريدينت ديسنت، الهدف ببساطة هو ان احنا نلاقي البيست ويتس او البيست بارامترز اللي بتمينيمايز الاوبجكتيف بتاعنا، سواء كان الاوبجكتيف مين سكويرد ايرور او سوفت كروس انتروبي. في الحالتين الهدف واحد، هو ان احنا نمينيمايز الكوست فانكشن او اللوس، والحل ان احنا نلاقي السيت اوف ويتس اللي بتعمل كده. الفرق في الديب نيورال نتورك انه السيت اوف ويتس ما عادتش وان ماتريكس. قبل كده كنا بنتكلم ان احنا عندنا ماتريكس واحده بس، هي اللي بنحاول نلاقي الارقام بتاعتها، اللي هي بتربط ما بين الانبوت والنمبر اوف اوتبوتس في حاله المالتي كلاس. هنا بقى عندنا اكتر من ماتريكس، ونتيجه للدبث اللي احنا زودناه عشان نقدر نابروكسيميت مور فانكشنز. في الحاله دي الماتريسيز دي كلها ادت الى ان الاوتبوت فانكشن بقت فيري نون لينير. ما بقيناش متاكدين انه الاوبتمايزيشن اوبجكتيف بتاعنا اللي هو جي اوف ثيتا ما زال كوادراتيك او كونفكس، ومش متاكدين برضو اذا كان عندنا سنجل مينيمم ولا لا. طيب هنفترض فور ناو انه نفس الطريقه اللي تبعناها مع الجريدينت ديسنت، انه احنا بندور على مينيمم واحد، وانه الاوبجكتيف فانكشن فيها سنجل مينيمم. هنفترض انه الفكره دي فاليد فور ناو، وهنشوف بعد كده هنعمل فيها ايه. علشان ندرايف او نفهم ايه هو الباك بروباجيشن الجوريثم، خلينا ناخد اكزامبل ب 2 لايرز نيورال نتورك. التو لايرز نيورال نتورك دي زي ما احنا شايفين، الانبوت هو عباره عن من x1 ل xn، ودي بتمثل النمبرز بتاعه الفيتشرز فيكتور او السكيلرز اللي في الفيتشرز فيكتور، كل واحده فيهم بتمثل فيتشر. ومعانا بايس دايما ب1، ترم بنزوده دايما ب1. مش هيفرق معانا حاجه، يعني احنا ممكن نقول انه الانبوت فيتشرز فيكتور هو عباره عن من x1 ل xn 1، او نقول ان ال1 ده سيبريت انبوت او سبيشال انبوت هنتعلمه لوحده، وهنتعلم له ويت فيكتور لوحده. الحالتين ايكويفالنت بالظبط. اللاير اللي بعدها عباره عن اول هيدن لاير، وهي الهيدن لاير الوحيده اللي عندنا، هنرمز لها بزد. الزد هنا هيرمز للاوتبوت بتاع النيورونز بتاعه الهيدن لاير من زد 1 لزد بي، ومعانا البايس تيرم برضو. والكونكتنج ماتريكس او الكونكتنج ويت ماتريكس ما بين الاكس والزد هنقول عليها في. في هي ماتريكس السايز بتاعها ان في بي، او ان بلس 1 في بي بلس 1 عشان البايس تيرم. والماتريكس دي كل element فيها هنرمز له في اي جي. فده اي هو النيورون اللي في الانبوت لاير، وجي هو النيورون اللي في الهيدن لاير. ففي اي جي ده الرقم الويت اللي بيكونكت نيورون اي بنيورون اكس اي بنيورون زد جي. بعد كده عندنا 1 اوتبوت لاير. الاوتبوت لاير دي بتمثل عدد الكلاسز اللي في البروبلم، زي في حاله السوفت ماكس بالظبط. فعندنا ام كلاسز في الحاله دي، وعندنا الويت ماتريكس هي دبليو. الرقم او السايز بتاعها هو بي بلس 1 في ام بلس 1، او في ام بس، لانه احنا ما عندناش بايس تيرم في الاوتبوت لاير، احنا عندنا عدد الكلاس بس، فهي بي بلس 1 في ام. وزي الفي بالظبط، الدبليو جي كي بتمثل الويت اللي كونكتنج زد جي بواي كي. ده شكل النيورال نتورك، وبقت ايه ديب نيورال نتورك لان عندنا سنجل هيدن لاير في الحاله دي. لو حبينا نعمل ديريفيشن للريليشن شيبس بتاعه الباك بروباجيشن، الفكره انه احنا هنمشي بنفس فكره الجريدينت ديسنت. فاحنا كل اللي احنا عايزين نعمله انه عندنا التريننج لوبس هي اللي هو ان احنا بنلف على كل الداتا في ايبوكس، وبنلف على كل الباتشز، وفي كل باتش بنلف على كل الاكزامبلز. كل ده ما زال موجود، بس هنا بنابديت تو ماتريسيز الدبليو والفي. عشان نابديت الدبليو لازم نجيب الديريفاتيف بتاع الاوبجكتيف فانكشن، البارشال ديريفاتيف اوف الاوبجكتيف فانكشن اللي هو الايرور with respect to w، عشان نجيب الجريدينت. ونفس الكلام لازم نعمله للفي، فلازم نجيب بارشال جي باي بارشال في. لما جبنا التو جريدينتس دول
بنضربهم في الليرنينج ريت ونجمعهم على ونايتريت عليهم لغايه لما يحصل كونفرجنس او لغايه لما نقف عند نمبر اوف ايتريشنز اللي هو سميناه الايبوكس. فهنبتدي باسهل واحده فيهم، هو احنا هنرمز للاوبجكتيف فانكشن عندنا هنا بالرمز اي. هنقول انه الايرور هو عباره عن نص، وعرفنا النص ده جاي منين عشان لما ندرايف البراكت اللي جوه الاثنين تروح مع النص. بنجمع على الكي، والكي هنا هو عدد الكلاسز اللي في الاوتبوت. تي كي هو التارجت بتاع كل كلاس او ده الديزايرد، واي كي ده الاوبتيند اوتبوت او الاوتبوت من النتورك. كويس. فالفرق ما بينهم ده الايرور وهنعمل له سكوير. ففي الحاله دي فور ناو هنقول انه الاوبجكتيف هو المين سكويرد ايرور، وهنبقى عارفين انه لو غيرنا الاوبجكتيف ده في اي وقت من الاوقات وخليناه كروس انتروبي، الفرق الوحيد انه احنا هنشيل الديريفاتيف بتاع الاكتيفيشن فانكشن. هو نفس الديريفيشن هيمشي هو بالظبط، بس هنا هنلاقي انه هيظهر معاه الديريفاتيف بتاع الاكتيفيشن فانكشن، في حاله الكروس انتروبي هيروح. ده الفرق الوحيد ما بين الاثنين. فاول حاجه هنجيب الديريفاتيف البارشال ديريفاتيف اوف اي باي بارشال دبليو جي كي، يعني اكننا بنعمل البارشال ديريفاتيف لكونكتنج ويت معين من جي لكي. فلما نعمل الديريفاتيف ده هتطلع عندنا ريليشن شيب هي فيها نيجاتيف عشان اكننا بنمشي في عكس اتجاه الجريدينت. تي كي ماينس واي كي ده الايرور تيرم، مضروب في اخر تيرم اللي هو الزد جي ده الانبوت لللاير الاخرانيه خالص، ومضروب في الاف داش اللي هو الديريفاتيف بتاع الاكتيفيشن فانكشن. لو بصينا على النتيجه دي هنلاقيها هي بالظبط اللي وصلنا لها في حاله السنجل نيورون السنجل نيورون فانكشن، لان احنا كان عندنا برضو ايه ايرور في الانبوت. ساعتها كان الانبوت هو الاكس دايركتلي. الفرق الوحيد هنا انه الانبوت هو اللي جاي من الهيدن لاير، لان احنا بقى عندنا هيدن لاير في الحاله دي، والاف داش زي ما هي. طب لو احنا الاوبجكتيف كان كروس انتروبي، الاف داش دي مش هتكون موجوده. اوكي. بعد كده لو حبينا نحط النتيجه دي في ستاندرد فورم، هنقول ايه؟ ان دلتا دبليو جي كي يعني اي تغيير في اي كونكتنج ويت في من الهيدن للاوتبوت لاير هو عباره عن ايه؟ الفا اللي هو الليرنينج ريت في دلتا كي ده الايرور، وعندنا من دلتا كي ده بعدد الاوتبوت كلاسز، فالكل اوتبوت كلاس عندنا ايرور في الزد جي ده الانبوت اللي جاي من النيورون نمره جي من الهيدن لاير، ودلتا كي هو عباره عن التارجت التي كي ماينس الاوبتيند اوتبوت واي كي في الاف داش. وده بالظبط هو اللي احنا كان موجود في حاله السنجل نيورون، بس بدل زد كانت اكس. فلغايه هنا مفيش اي فرق. طيب لو حاولنا نعمل نفس القصه، بس بدل ما هنعمل partial E by partial W هتبقى partial E by partial V. فبنفاضل بالنسبه للويتس بتاعه الفيرست لاير اللي هي from input to hidden layer. فلو عملنا الماث بتاعها هنوصل ل learning rule تانية بتقول ايه؟ ان دلتا في اي جي يعني اي تغيير في الويت الكونكتنج الانبوت نيورون اي للهيدن نيورون جي بيساوي برضو ليرنينج ريت الفا. غالبا احنا بنثبت الليرنينج ريت لكل اللايرز ما بنغيروش، فهو نفس الليرنينج ريت في الحالتين. في دلتا جي ده الايرور اللي عند الهيدن نيورون نمره جي، ده مختلف عن اللي كنا بنتكلم عليه المره اللي فاتت اللي هو دلتا كي. فدلتا جي ده الايرور اللي عند الهيدن نيورون جي مضروب في اكس اي. اكس اي ده اللي هو الانبوت اللي داخل النيورال نتورك كلها عند اندكس اي. الشكل ده لغايه دلوقتي الفا في دلتا في اكس هو نفس الشكل اللي شفناه مع دلتا دبليو، بس الفرق في معنى كل واحد فيهم. الدلتا كي كان الاوتبوت عند الاوتبوت نيورون، هنا سوري الايرور عند الاوتبوت نيورون، هنا دلتا جي هو الايرور عند الهيدن نيورون. المشكله في الايرور عند الهيدن نيورون ان انا مش عارف ايه الديزايرد اوتبوت للنيورون ده. انا كنت عارف الديزايرد اوتبوت عند الاوتبوت لاير لان انا ده الايه ده الداتا اللي انا مدخلها للنتورك وعارف انا عايز ايه، انما انا مش عارف الهيدن نيورون المفروض يبقى بكام. فالفكره ببساطه انه اذا كنت انا عارف زي ما في الرسمه هنا، اذا كنت انا عارف دلتا كي عند كل الاوتبوت نيورونز، وانا قلت انه كل اكتيفيشن عند كل اوتبوت نيورون جاي نتيجه لكل
النيورونز اللي في الهيدن لاير. بالعكس ممكن امشي لورا، ومن هنا جت كلمه باك بروباجيشن، انه الايرور اللي عند كل نيورون في الهيدن لاير جاي من كل الايرورز اللي في الاوتبوت لاير. فبالتالي كل الايرورز من دلتا 1 لدلتا كي اللي في الاوتبوت لاير بيكونتريبيوتوا لدلتا جي اللي في الهيدن لاير. طيب السؤال دلوقتي الكونتريبيوشن كام؟ لما عملنا الماث طلعت الريليشن شيب دي، فبيقول ايه؟ دلتا جي هي عباره عن سم اوفر كي، وكي ده هو كل الاوتبوت نيورون، لدلتا كي ده كل ايرور عند كل اوتبوت نيورون، مضروب في دبليو جي كي، ده الويت اللي كونكتنج النيورون نمره جي بكل اوتبوت نيورون كي. فاكننا بنقول الويت هو عباره عن كونتريبيوشن، الايرور هو عباره عن كونتريبيوشن الايرورز كلها في الاوتبوت لاير، والكونتريبيوشن ده ويتد بالويتس اللي كونكتنج التو نيورونز مع بعض. وده ميك سنس جدا، دي النتيجه اللي حصلنا عليها ماثماتيكالي لما جبنا الديريفيتيف، ودي منطقيه جدا. بس ناقص ترم لما جينا نعمل التفاضل، هو الديريفيتيف بتاع الاكتيفيشن فانكشن. الديريفيتيف بتاع الاكتيفيشن فانكشن ده لو نفتكر لما اتكلمنا على الديفرنت ديريفيتيفز بتاع كل اكتيفيشن فانكشن، لقينا انه some gradients لسم اكتيفيشن فانكشنز بيحصل عندها saturation في الديريفيتيف ده او في الجريدينت ده لما الاوتبوت بتاع الاكتيفيشن فانكشن يبقى ب1، زي التانش وزي السيجمويد. فعشان كده ساعتها قلنا انه دي بنسميها ديد ليرنينج او ديد ويتس. ليه؟ علشان احنا بنضرب فيها هنا، بقى واضح اهو من الماث ان احنا لما هنضرب في اف داش هنا دلتا جي هتبقى بزيرو، وبالتالي الدلتا في اي جي هتبقى بزيرو، وكل الويتس مش هتتغير، وده الريسك بتاع الساتوريشن. فالرول اللي احنا سواء دي او بتاع الدلتا دبليو دي بنسميها دلتا رول، ودي جنرال رول. لو زودنا مور لايرز هتفضل معانا الرول دي هي. الرول دي بتقول ايه؟ انه اي تغيير في اي ويتس هي عباره عن ليرنينج ريت في الايرور عند النيورون ده في الانبوت لللاير دي. بالنسبه للفيرست لاير الانبوت هو الانبوت داتا، للسكند لاير الانبوت هو الهيدن لاير، ولو زودنا لايرز ثانيه هيبقى الانبوت هو الاوتبوت بتاع اللاير اللي قبلها وهكذا. طيب اللي ناقص ان احنا نعرفه هو الايرورز عند كل نيورون بنجيبها ازاي، زي ما اتكلمنا بالباك بروباجيشن. بشوف الايرورز عند اللاير اللي فوقيه وبوزعها بالكونكشن ويتس بتاعتها، وبعمل السم ده، وبالتالي الايرور اللي انا كنت عارفه عند الاوتبوت لاير عرفت ان انا ادرايف منه انذر ايرور عند كل هيدن لاير واجيب الدلتا في. وده هو الباك بروباجيشن الجوريثم ببساطه. احنا ده الديريفيشن، وبعد شويه هنتكلم على ازاي الباك بروباجيشن الجوريثم في سام فريم وركس بتعمل اوتوميشن لكل الريليشن شيبس اللي اتكلمنا عليها بدون ما نضطر ان احنا نعمل الديريفيتيفز دي بايدينا.